FM. الكلمة ليك. فما زوج سيناريوهات، يا اما هذم اشباح ويقاتلوا ثم معناها هما غير مرئيين ومعناها وبالتالي من الصعب معناها وضع اليد عليهم، ويا اما السيناريو الثاني اللي نحن معناها اكدنا عليه ويبدو انه هو معناها السيناريو اللي معناها تحقق، هو انه الامريكان عندما دخلوا فتحوا ممرات امنه وخرجوا الدواعش باعداد كبيرة باموالهم واسلحتهم وقياداتهم وعائلاتهم، خرجوا من سرت وتفرقوا في مناطق اخرى. Cap FM. الكلمة ليك.